السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو الفيديو الثاني عندنا في الفورماسيون اللي غادي نخدموه على الوورد، وغادي نتعرفوا ان شاء الله على مجموعة من الامور ونحاولوا نحيدوا اي اشكال اللي كان في الوورد او لا حتى الناس اللي ما فايتش ليهم كانوا كيعرفوا انهم كيفاش يخدموا بالوورد ويقادوا يعني لي رابور ديالهم او لا اي حاجة باغيين يخدموها في الوورد. دونك نبداو. اول حاجه قبل ما نبداو يعني نشرحوا الامور اللي متعلقين بالوورد، غنمشيو غنغيروا واحد الحاجه في لي زوبسيون ديال الوورد. كنمشيو لهنايا، كنمشيو لفيشي، ابري اوبسيون، من بعد كنجيو لونغيسترومون. هاد القضيه هادي بسيطه وعندها واحد الاهميه كبيره. فاش كتانستالي لوفيس ديالك فالوورد كيكون هنايا كتكون 15 دقيقه. هاد 15 دقيقه 15 15 مينوت كتعني انك كل ما خدمتي في الوورد، يعني بقيتي كتكتب ولا كتقاد شي حاجه في الوورد، كل ما دازت 15 دقيقه كيدير لونغيسترومون لدوك الامور اللي قديتي. ممكن تزيدها، يعني تزيد هاد المدة هادي، لكن أحسن حاجة هي تغيرها تولي تكون دقيقة. علاش؟ لأنه يعني حتى إلا تقطع عليك الضوء ولا طرا شي مشكل في البيسي، أقل حاجة ممكن تمشي لك هي داكشي اللي خدمتي فيه في آخر دقيقة، أو لا مينيموم يقدر يمشي لك آخر ما خدمتي في بضع الثواني. يعني هاد الحاجة هادي مهمة بزاف. ونديرو هنايا اوكي. صافي، دابا اي حاجه خدمناها غادي تبقى عندنا في الوورد، غيبقى يدير لونغيسترومون اوتوماتيك. شاك كل دقيقه غادي يدير لونغيسترومون. ثاني حاجه نحاولوا نحددوها، يعني باقي ما بديناش دابا ما نشرحوا والو، هادو هي دي بتيت ريغلاج اللي غادي نقادو. غنجيو لكرياسيون ونمشيو لهنايا كولور دو لا باج، ونحاولوا اننا نحيدوا هذا الابيض هذا حيت كما قلت لكم كيأثر على العين. نحاولوا نديروا واحد الكولور اللي هو غري شي شويه، يعني ينقص علينا ديك الدرجه ديال البيضيه، يعني نخدموا هكا احسن باش تبقى العين مرتاحه. نرجع، يعني بالنسبه فاش كتفتح الوورد كيكون عندك على هذا الشكل. اول حاجه كتلقى لاكاي، انسيرسيون، كرياسيون، وكل وحده فيها مجموعه من الادوات اللي غادي نخدموا بهم. لكن عامه او الاغلبيه ديال الادوات اللي كنحتاجو في الوورد هما هادو اللي متواجدين في لاكاي. غادي نحاولوا اننا نتطرقوا لكل وحده فيهم ونحاولوا نشرحوهم. اذا بالنسبه للادوات باش كنخدموا هما هادو كيكون عندنا هنايا. بالنسبه كيكون عندنا بعض المعلومات هنايا لتحت. هنايا كيحدد لك شنو هي لاباج فاش انت خدام. يعني دابا حنايا باقين في لاباج الاولانيه ها هي، وعندنا واحد لاباج باج 1 سور 1. كيحدد لك شنو هو لا لين فاش كاين هنايا لا لين الاولاني، وكيعطيك هنايا شحال من كلمه عندك في الوورد. غنشوفوا ملي غنكتبوا واحد التكست انه غيتغير هذا العدد هذا، ولا لونغ باش خدام في الوورد. هادو نخليوهم من بعد. هنايا كيكون عندك الزوم، انه من هنايا ممكن تنقص، يعني كتشوف انه كيتغير الحجم ديال الباج ديالنا، او لا كتزيدو من هنايا. ابخي عندنا هاد لا ريغل اللي هي مهمه بزاف، وغادي نشوفوا شنو هو الدور ديالها. عندنا هاد لا ريغل اللي الفوق، وعندنا لا ريغل اللي كاينه في الجنب. اول حاجه يعني نحاولوا نكتبوا واحد، نديرو فورماسيون وورد بحال هكا. يعني كتكتب اي حاجه في الوورد، من الى باغي مثلا تغير الحجم ديال الكتبه كتسيليكسيوني لا فراز ديالك، وكتجي لهنايا من هاد البلاصه هادي كتغير الحجم ديال الكتبه على حسب يعني الحجم اللي انت باغي. هنا عندك الماكسيموم هو 72، لكن في حالة ما إلا باغي مثلا شي كلمة مثلا فورماسيون باغي تزيدها أكثر من 72، كتجي لهنايا كتسيليكسيوني 72 بحال هكا، ودير مثلا نديرو 90 وكدير اونطري. إذا كتغير مزيان. بالنسبة نحاولو نقصو شوية الحجم ديالها
ترجع عندنا 48. بالنسبه الى باغيين نغيروا النوع ديال الكتبه، ما عجبتناش مثلا هذا النوع ديال الكتبه، وكل ما غنديروا لا سيليكسيون لا فراز او لا الكلمه، هنايا كيتحدد لينا شنو هو النوع ديال الخط باش حنا خدامين. وفاش كنجيو لهاد الفليش الصغيور هنايا، هنا عندك مجموعه من الخطوط اللي ممكن انك تغيرو. كل ما يعني حطينا لاسوغي على واحد الخط الا كيتغير عندنا هنايا، يعني وكتبقى تختار اشنا هو الخط اللي عجبك او لا اللي مناسب الدوكيمون ديالك. يعني كاينين هنا المئات ديال الخطوط، وكاينين طرق غادي نشوفوهم ان شاء الله. يعني الا باغي تزيد مثلا بحال الخطوط العربيه او لا بعض الخطوط اللي كتكون عندهم واحد الميزه، يعني عندهم واحد الجماليه وما كيكونوش هنايا. غنشوفوا في الدروس ان شاء الله كيفاش نزيدوهم. يعني من هنايا كنغيروا الخط، نختاروا مثلا هذا الخط هذا نخليوه هكا. يعني هذا شفنا دابا هنايا كنغيروا الخط، وهنايا كنغيروا الحجم. وبالنسبه الى باغيين نسيليكسيونيو كلمه وحده مثلا بحال هكا، يا اما كتجي لافان ديال الكتبه كتسيليكسيوني هكا بلا السوغي، اولا من الاول ديالها، اولا فقط كتضغط دو فوا يعني بحال هكا وكتسيليكسيونا الكلمه اللي انت باغي. مثلا بغينا بالنسبه لهاد هادي كبيره، الدور ديالها انها كتزيد الحجم ديال الكتبه. يعني بلا ما نزيدوها من هنايا كتبقى تزيد تتشوف الحجم اللي انت باغي. والعكس ديالها هنايا هاد صغيره يعني كتنقص الحجم ديال الكتبه. بالنسبه لهادو هاد الايقونات هادو ليزيكون غنشوفوهم وحده بوحده. بالنسبه الاولانيه يعني فاش كتبغي تخدم بشي وحده لازم انك تسيليكسيوني الكلمه او الجمله اللي باغي تخدم عليها، باش بهكا يعرف الوورد اشنو البلاصه اللي باغي دير عليها واحد التغيير. هنايا كتسمى غرا، يعني هاد الدور ديالها هادي هي كتغلظ، يعني كتولي الكتبه غليظه. بالنسبه للثانيه ايطاليك، هنا كتخلي الكتبه انها تكون مايله، يعني بهذا الشكل هذا. فاش كنغير يعني الكتبه كتولي مايله. بالنسبه لهادي يعني كدير واحد لالين تحت الكلمه، يعني بهذا الشكل هذا. وممكن نختار يعني يعطيني مجموعه ديال الخطوط بحال هنا، يعني جوج ديال الخطوط، خط واحد، خط متقطع. وممكن انني نغير اللون ديال داك الخط، يعني باغيه مثلا بالاحمر او لا هكا ولا بالصفر، يعني كنغيرو على حسب الشكل اللي انا باغي. يعني بهكا نحاولوا نحيدوهم، يعني حيدناهم نخليوها اونغرا. بالنسبه لهادو غادي ناخدو عليهم مثال ان شاء الله فاش كنحتاجوهم فاش كنكتبوا شي معادله. بالنسبه لهادي فهادي الدور ديالها انها كتعطينا واحد ليفي. نحاول انني نهبط هاد الكتبه هادي باش تبقى تبان بحال ما هكا، دير ليها سيليكسيونيها. يعني هنايا كاينين مجموعه ديال لي زيفي، هادو كنخدموا بهم بحال باش كنبغيو نديرو بحال في العنوان فاش كنخدموا بهم بزاف. يعني العنوان يكون واحد العنوان اللي هو زويون مثلا بحال هاد الشكل هذا، يعني كتختار ولا كتجي لهنا كتجي لهنايا وكتحاول تختار، غادي تحاول تشوفهم وتشوف اللي يعجبك وتطبقو وتخدم به. يعني هذا هو الدور ديال هادي. بالنسبه لهاد الايقونه هنايا فالدور ديالها انه يعني كدير الكل على حسب الكولور، كتشونجي لينا يعني الكولور اللي تحت الكلمه. يعني بحال قلنا الخلفيه ديال هاد الكتبه هادي ما كتغيرش لينا الكولور ديال الكتبه، ولكن الخلفيه ديالها. لاحظوا بحال هكا، عفوا نعاود نسيليكسيوني بحال هكا. يعني بحال فاش كتبغي تكتب واحد العنوان ويكون عنده واحد اللون اللي متميز. مثلا درتي واحد اللون بحال هكا، ابخي باغي تحيدو غتجي لهنايا ودير اوكين كولور وبهكا كيتحيد. ابخي عندنا مثلا باغيين فورماسيون نكتبوها بواحد اللون واحد اخر، كنجيو لهنايا فمن هنا نغيرو الكولور
ديال الكتبة. من هنايا كنتحكموا في الكولور ديال الكتبة، سواء من هاد الالوان هادو اولا من هنايا اولا اوتر كولور. بهكا كنحاولوا اننا نختاروا اللون اللي باغيين، يعني هنايا ستاندار اولا بيرسوناليزي، وكنحددوا من خلال هاد البلاصه هادي ممكن نحددوا الكولور اللي حنا باغيين وعلى حسب الدرجات ديال اللون. يعني الا لاحظتوا انني مثلا نحط على الصفر هنايا، فاش كنجي لهنا كنغير الدرجه ديالو، راه كنلاحظ على انه الدرجه ديال الصفر كتغير عندي هنايا. يعني بهكا هادو هما الطرق باش ممكن انني نغير الكولور ديال الكلمه اولا ديال الجمله. بالنسبه لهاد الادوات هادو فهما مهمين بزاف، نحاولوا نخدموا وحده بوحده، نحاولوا يعني باش يبانوا لينا اكثر. نرجع هذه للفوق، يعني نسوبريمي داك ليسباس اللي كنت درت من قبل. بالنسبه الاولانيه يعني فاش كنقرب للسوري وكنحطها فوقها، يعني كتكتب ليا اشنا هو الدور ديالها اليني اغوش، يعني كتبدا عندك الكتبه من اليسار وكتبقى غاديه لجهه اليمين. وكنلاحظوا على انه جهه اليسار كامل كيكون مقاد، ودوك يعني بحال قلتي الحواف اولا الكماله ديال الجمل كتكون على اليسار. بالنسبه للثانيه الى سيليكسيونينا هاد جوج الكلمات فورماسيون وورد، غادي تجيبهم لينا للوسط، يعني غتلاحظوا على انه حركاتهم لينا من هنا ولاو جاو الوسط. بالنسبه للثالثه يعني العكس ديال الاولى، يعني كتلقى الجمل، نحاول انني نكتب واحد باراغراف بحال ما هكا، نحاول نزيدو لا طاي ديالها باش تبان لينا اكثر، نغيرو في نوع الكتابه ديالها. يعني غنديرو ليها لا سيليكسيون بحال ما هكا، يعني فاش كنكليكيو على هادي يعني كتلاحظوا على انه الكتابه هنايا كلها مقاده، وبالنسبه يعني مقاده من اليسار، اما بالنسبه للجهه ديال اليمين فهي ما مقاداش، يعني كل جمله يعني والبلاصه فاش كملات وكنرجعوا للسطر. بالنسبه للثانيه فهنايا الكتابه كتجيبها لينا الوسط ديال الورقه ديالنا، يعني جميع الجمل جبتهم لينا للوسط. بالنسبه للثالثه كنلاحظوا على انه باديه الكتابه من هنايا ولكن مقاده عندنا من هذه الجهه هذه، يعني من الجهه اليمنيه، اما بالنسبه لليسار لا. وإلا بغينا نقادوها من الجهه ديال اليمين ومن الجهه ديال اليسار كنجيو لهنايا لهاد الرابعه هذه وكنكليكيو هنايا جيستيفي، كنلاحظوا على انه الوورد قاد لينا الكتابه من الجهه ديال اليسار ومن الجهه ديال اليمين. اذا بهكا كنحاولوا اننا نقادوا واحد التكست بالطريقه اللي حنا باغيين ونعطيوها واحد الجماليه اللي حنا باغيين. بالنسبه لهاد الايقونه هذه الدور ديالها انها كتعطينا ليسباس. الا لاحظتوا انه ما بين الخط الاول والخط الثاني كاين هذا ليسباس، هذا المسافه هذه، باش ما كنشونجي من هنايا كنلاحظ على انه كيتزاد داك ليسباس، يعني هذا هو الدور ديالها بحال ما هكا. يعني في الاغلبيه فاش كنخدموا بالوورد، يعني الاغلبيه ديال الخدمه ديالنا كتكون انطلاقا من هذه الادوات اللي عندنا هنايا. بالنسبه يعني هادو شفناهم، هذه كتغير الكولور يعني تقريبا بحال هادي. نحاول نشوفوا شنو الدور ديالها، يعني كتعطينا يعني كنتحكموا في اللون ديال الخلفيه ديال الكتابه بحال ما هكا، يعني كنختاروا واحد اللون اللي حنا باغيين. ابري عندنا هنايا لي بيس، هذا الدور ديالهم مثلا نحاول نقسم هنايا اللي في خاص باش يبان ليا بالضبط شنو كنديرو بحال ما هكا اونطري. يعني الجمله الاولى الثانيه الثالثه هنايا غادي نجي وباغي مثلا ندير واحد العلامه من هاد العلامات هادو، يعني سواء هكا ونجي مثلا لا في خاص الثانيه ندير عليها واحد العلامه اخرى
بحال ما هكا. والجملة الثالثة مثلا نختار واحد النوع اخر، يعني كنختار من هنايا كنجي نحاول انني ما نزربش بزاف. هنايا كندير ديفينير اون بيس، وهنايا لي سيمبول، وكنبقى نختار يعني السيمبول اللي انا باغي، يعني الرمز اللي انا باغي. نختارو مثلا بحال هاد اليد هكا، اوكي، وندير اوكي. هي هاد اليد هادي جات لهنايا، يعني بهكا يعني من هنايا مناش كنجيب هاد الادوات هادو. ابخي نحاول نمسح هادو. ابخي هنايا بحال فاش كنبغي نستعمل مثلا، هذا هو مثلا العنوان الاولاني، ندير اولا كبيره كما كنقولوا، كبيره بحال هكا. هنايا مثلا ندير ثانيا كبيره، كنعاود نكليكي عليها. اولا هنايا مثلا نبغي نستعمل الا باغي نخدم مثلا بحال هكا واحد جوج ثلاثة، اولا واحد ومن بعد منه يعني كاين قوس، اولا ا بي سي مينيسكول من بعد منهم قوس، يعني بهكا كنتحكم. من بعد يعني مثلا هادي هنايا مثلا في هاد لافخاز هادي ما باغيهاش تكون ثانيا كبيرة، مثلا باغيها 4 مثلا. كيفاش كنتحكم فيها؟ كنجي لهنايا ديفينير لا فالور دو نيميروتاسيون، كنكليك عليها هنايا، ومن هنا كندير القيمة اللي انا باغي، يعني بهكا كنتحكم يعني في هذا العدد هذا. يعني هذه مهمة، انه احيانا كنوصل لواحد الباج وكنبي نكتب يعني القيمة ديال هادي نشونجيها، احيانا كيعطيني كيبقى عندي في واحد وباغي نشونجيها لواحد القيمة معينة، فكنجي كندير ديفينير لا فالور، ومن هنايا كنحاول انني نشونجي على حسب ديك القيمة اللي انا باغي. وبالنسبة هنايا فاش كنبغي احيانا كنبغي نكتبهم يعني بواحد اللون اللي هو متميز، فكنجي بلا السوري الفوق ديك الكتبة، كنكليك عليها بحال هكا حتى كتبان ليا يعني دار ليها لا سيليكسيون. ابخي كنجي لهنايا وكنغير ليها الكولور بحال هكا، وممكن نديرها اون غرا اولا نزيد في الحجم ديالها باش تكون باينه بحال ما هكا. نغير مثلا هادي، كنجي نكليكي دو فوا عليها، نغير الحجم ديالها وندير واحد الكولور معين. اذا هادو بعض الادوات والاساسيات باش كنخدموا في الوورد. يعني هادو يعني هذا كان فيديو تقديمي على الادوات باش كنخدموا بزاف يعني في الوورد. نحاول انني ما نطولش في الفيديو الثاني ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كنخدموا بلا ريغل، لانه الدور ديالها كبير بزاف وكينفعنا في الوورد وكتحل لنا مجموعه ديال المشاكل. الا كان عندكم اي سؤال خليوه لي في لي كومونتير ونجاوبكم عليه ان شاء الله. شكرا لكم.